يا عيد ما لك من شوق وإيراق، ومر طيف على الأهوال طراق، يسري على الأين والحيات محتفيا، نفسي فداؤك من سار على ساقي. إني إذا خلة ظنت بنائلها وأمسكت بضعيف الوصل أحذاقي، إني إذا خلة ظنت بنائلها وأمسكت بضعيف الوصل أحذاقي، نجوت منها نجائي من بجيلة إذ ألقيت ليلة خبط الرهط أرواقي. ليلة صاحوا وأغروا بسراعهم بالعيكتين لدى معد بن براقي، كأنما حثحثوا حصا قوادمه أو أم خشف بذي شث وطباقي. لا شيء أسرع مني ليس ذا عذر وذا جناح بجنب الريد خفاقي، حتى نجوت ولما ينزع سلبي بواله من قبيض الشد غيداقي. ولا أقول إذا ما خلة صرمت يا ويح نفسي من شوق وإشفاقي، لكنما عولي إن كنت ذا عول على بصير بكسب الحمد سباقي، سباقي غايات مجد في عشيرته مرجع الصوت هدا بين أرفاقي، عارض الضنابيب ممتد نواشره مدلاج أدهى مواهي الماء غساقي، حمال ألوية شهادي أندية قوال محكمة جواب آفاقي. فذاك همي وغزوي أستغيث به إذا استغث بضاف الرأس نغاقي، كالحقف حدأه النامون قلت له ذو ثلتين وذو بهم وأرباقي، وقلة كسنان الرمح بارزة ضحيانة في شهور الصيف محراقي. بادرت قنتها صحبي وما كسلوا حتى نميت إليها بعد إشراقي، لا شيء في ريدها إلا نعامتها منها هزيم ومنها قائم باقي، بشرثة خلق يقل بنان بها شددت فيها سريحا بعد إطراقي. بل من لعذالة خذالة أشب حرق باللوم جلدي أي تحراقي، يقول أهلكت مالا لو قانعت به من ثوب صدق ومن بز وأعلاقي. عاذلتي إن بعض اللوم معنفة وهل متاع وإن أبقيته باقي، إني زعيم لئن لم تتركوا عذلي أن يسأل الحي عني أهل آفاقي، أن يسأل القوم عني أهل معرفة فلا يخبرهم عن ثابت لاقي. سدد خلالك من مال تجمعه حتى تلاقي الذي كل امرئ لاقي، لتقرعن علي السن من ندم إذا تذكرت يوما بعض أخلاقي.